السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات وأفكار امرأة عاملة. اليوم درت غراتان تاع السلق بواحد الطريقة يجي هايل وبنين، جربوه. بسم الله. جبت 3 ربطات تاع السلق، غسلتهم نقيتهم مليح وقطعتهم، حطيتهم هنا في طنجرة، ما درت لا ملح لا والو، درت غير الزيت وغطيت عليها وخليته يدبل. لهنا عاودت وليت ليه، لقيته لهنا بدا يدبل، بدا يحبط. وكنت بجيه حطيت 3 حبات بطاطا متوسطين يتغلاو، قطعتهم وحطيتهم يغليو، ما درت لا ملح لا والو. لهنا بعد ما دبال مليح السلق تاعنا، درت الملح، les épices، درت الفلفل العكري والفلفل الكحل برك. زدت حبه طوماطيش ربيتها مع الثوم مع مغرف tomate concentrée، طماطم مركزه. لهنا هاي ليك راني منقصه على النار وخليتها في غردها طيب. لهنا بجيه درت حبه بصل قطعتها، درت ملح، فلفل الكحل، كركم، زنجبيل والعكري الاحمر، قليتهم مليح. كي تقلاو هذيك انا عاودت وليت للسلق، خليته لهنا راهو يطيب، خليته ينشف شوية من الماء ديالو. لهنا جبت صدر تاع الدجاج كنت رحيته في ال hachoir وحطيته مع هذاك البصل وطيبته مليح، هذيك حمرته حتى حمار. لهنا هذيك البطاطا بعد ما طابت وهي سخونة صفيتها وعبستها كيما شفتوا كيما راكم تشوفوا. لهنا حضرت sauce fromage، درت نص لتر حليب، مغرف ونص مايزينا، ودرت 3 حبات فرماج، ملح وفلفل كحل، شوية ملح ما تكتروش. لهنايا بديت باش نوجد ال four ديالي. واش درت؟ درت البطاطا هي الاولى، الطبقة الاولى، وكنت دهنت البيركس ال moule تاعي دهنته بشوية مارغرين. مشيت هذيك البطاطا كامل عليك. هنا درت هكذا بالعاني باش كي نحط السلق من الفوق يندمج، والبطاطا شغل تشرب، تزيد تشرب هذاك الماء تاع السلق، تعاون يعني. هاوليك هنا السلق خليت فيه شوية الماء ديالو، خليت شوية يعني شوية la sauce. عليك راني ندير couche تاع السلق. هاوليك حطيتها كامل فوق البطاطا. كما قلت لكم هذيك البطاطا تعاون يعني تشرب هذيك la sauce تاع السلق. انا السلق دائما ما نعصروش ولا نقطرو، نحس باللي الفيتامين تاعو كامل راح، وما نغليهش، toujours ندبلو كيما شفتوني. هنايا درت الفرomage كانوا عندي يعني normal portion، وهنا راني راح نحط الدجاج. هاوليك تقدروا في بلاصتو ديروا viande hachée، تقدروا ما الا ما عندكمش ما ديروش عادي. هاوليك مشيتو كامل من الفوق. هاد الوصفة مليحة تاني، سجلوها لرمضان. هذيك la sauce fromage هاي ليك كيما راكم تشوفوا ما خليتهاش يعني تعقد معايا. هذيك تسمى طيبتها هي الاخرى كامل، حطيتها سخونة فوق الدجاج. هذيك مشيتها كامل، غطيت كامل الدجاج. لهنا جبت fromage cheddar وربيت من الفوق. هذيك هنايا راه واجد، حطه باش نحطو directement في ال four. Et voilà هاوليك طيبته من التحت، كي طاب من تحت حمرته من الفوق، جا ما شاء الله الكغاتان. جربوه بهذه الطريقة يجي ما شاء الله. هاوليك هنايا او سخون يعني، هنا خلوه شوية يبرد باش يشد روحو شوية. هاوليك النتيجة جا ما شاء الله. جربوه وشاركوا في القناة، وإلى اللقاء.